أعزائي طلاب الصف الثاني الإعدادي، أهلا بكم في الدرس الرابع اللي هو الووتر. لو عداك الجزء الأولاني اللي هو خدنا فيه الستراكشر اوف ووتر واليوزز اوف ووتر والفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر، لو الجزء ده عداك فهتلاقيه موجود على الشانل، وهسيب لك اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن وهيظهر لك في الاي اللي هو فوق ده. فارجع اتفرج على الجزء الاولاني الاول وبعد كده تعالى على الجزء الثاني اللي هو الكيميكال بروبرتيز. ولو الفيديوهات اللي فاتت ما اتفرجتش عليها ممكن ترجع تتفرج عليها تستفيد منها ان شاء الله. ولما تستفيد ان شاء الله ما تنساش تعمل لايك شير سبسكرايب. ونبدا بالجزء الثاني اللي هو الووتر، الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. هتلاقي عندك تحت في الديسكربشن تحت في صندوق الوصف هتلاقي في لينك كده في ملزمه للساينس، هتسهل عليك مشروع بطريقه سهله، فيها اسئله تقدر ترجع لها وتستفيد منها تذاكر منها وهتخلي الموضوع اسهل ان شاء الله. ونبدا في الكيميكال بروبرتيز، ده الجزء الثاني من الووتر اللي هو الكيميكال بروبرتيز. وقبل ما نبدا ما تنساش لايك شير سبسكرايب. يلا بينا نبدا في الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. طبعا في الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر طبعا مش هنطول في الكيميكال بروبرتيز، مش هناخد حاجات جديده، هما بس يا دوب كام بروبرتي كده هناخدهم، اتنين بس. الاولى بسيطه وسهله ما فيهاش حاجه هناخدها ونخلصها على طول، والثانيه بس ايه هنستنى فيها شويه نكملها وده هتبقى نهايه الفيديو. نبدا بعد كده اول حاجه عندنا اللي هي الووتر هاز neutral effect on litmus paper. litmus paper ده احنا عارفين عندنا ان في two types of litmus paper. في عندنا حاجه اسمها red litmus paper و blue litmus paper. عرفنا قبل كده ان الاسيد بيحول الريد، الاسيد بيحول البلو تو ريد، والالكلاي بيحول الريد انتو بلو. فلو احنا عندنا اسيد، الاسيد ده هيخلي البلو ريد، ولو احنا عندنا بيز او الكلاي هيخلي الريد بلو. طب ايه اخبار الميه؟ الميه هتحول ريد لبلو ولا بلو تو ريد؟ قال الميه دي ما بتاثرش اصلا في الليتمس بيبر، ما بتاثرش فيها يا شباب في الليتمس بيبر، يعني لا بتخلي الريد بلو ولا بتخلي البلو ريد. فالريد بتفضل زي ما هي والبلو بتفضل زي ما هي. فبنقول ان الووتر ده از ايه نيوترال افكت اون ليتمس بيبر، يعني متعادله التاثير على الليتمس بيبر. متعادله التاثير على ايه؟ الليتمس بيبر. تعالوا نعمل اكسبيرمنت. ده كده عندنا ووتر، وهنجيب عندنا تو ليتمس بيبر، ده كده اللي هي البلو وده كده الريد. ايه اللي حصل؟ الريد فضلت ريد والبلو فضلت بلو، ما حصلش حاجه، فضلوا الاثنين زي ما هم ما اتغيروش. فعشان كده بنقول ان الووتر is neutral effect on litmus paper. لو جالي give reason وقال لي ان الووتر is neutral effect on litmus paper، قال له because it doesn't change the color of litmus paper، او ممكن اقول the color of the two litmus paper doesn't change. يبقى عندنا اول معلومه عندنا في الكيميكال بروبرتيز ان البيور ووتر has neutral effect on both litmus paper اللي هم البلو litmus paper والريد litmus paper. يبقى الووتر doesn't affect the litmus paper. ادي الجيف ريزون اهو، يقول البيور ووتر has neutral effect on litmus paper only because pure water is formed of equal amount of hydrogen ion and hydroxide. الهيدروجين ايونز ده المسؤول ان يخلي الووتر اسيد، والالكلاين ده هو المسؤول ان يخلي الووتر، الهيدروكسيد ده يخلي الووتر ايه؟ الكلاين. ماشي، فكميه الهيدروجين قد كميه مين؟ الالكلاين. فعشان كده الووتر از ايه؟ بولر، يعني مش بتاثر في الليتمس بيبر، لا بتغير الريد ولا بتغير البلو. ده كده اول كيميكال بروبرتي ان الووتر has neutral effect on litmus paper. water has neutral effect on litmus paper. ده الاسيد اهو اللي هو الهيدروجين، وده الالكلاي اللي هو الهيدروكسيد. يبقى ال pure water doesn't affect the blue and red because water has neutral effect on both litmus paper blue and red. يعني الووتر متعادله، كلمه neutral يعني متعادله، يعني مش بتغير الليتمس بيبر، لا بتغير البلو ولا بتغير الريد، فبنقول انها neutral. نيجي على نمبر 2، عندنا حاجه اسمها electrolysis of water. electrolysis of water. ايه electrolysis of water ده كده بنسميه التحليل الكهربي للميه. التحليل ايه؟ الكهربي. يعني ايه تحليل كهرباء؟ يعني انا بجيب الميه اللي هي H2O، بعمل لها حاجه اسمها electrolysis، يعني بعرضها للميه ويطلع عندنا الهيدروجين جاز،
والاكسجين جاز. بطلع الهيدروجين لوحده والاكسجين لوحده، ما ننساش البالانسنج. ده كده بسميه electrolysis of water، يعني تحليل كهرباء للميه. طيب ده بيتم ازاي؟ قال لي بيتم عن طريق جهاز اسمه هوفمانز فولتمتر. هوفمانز فولتمتر ده جهاز عامله ساينتست اسمه هوفمانز. جاب الجهاز عباره عن 2 تيوبس، وصل ال2 تيوبس بالالكتريستي، ده سماه وصله بالنيجاتيف بول اللي هو سماه كاثود، والقطب الثاني وصله بالبوزيتيف بول اوف ذا الكتريستي وسماه انود، وبدا يوصلهم فلقى ان الووتر بتتكسر وتتحلل ويطلع من هنا بابلز ومن هنا بابلز. لما بدا يدرس البابلز دول عرف ان البابلز دول هيدروجين واكسجين، يبقى هنا قدر ان هو يكسر الميه ويفككها ويحللها للهيدروجين والاكسجين عن طريق مين؟ الالكتريستي. فهنا قال ان هو used for electrolysis of acidified water، يعني هو كان بيستخدم acidified water يعني ميه حمضيه. طب ليه كان بيستخدم ميه حمضيه ما استخدمش pure water؟ لان البيور ووتر هنا bad conductor of electricity، فكان بيضيف للبيور ووتر الميه لما بيضيفها من هنا بيحط لها حاجه اسمها سلفوريك اسيد. ليه بيحط لها سلفوريك اسيد؟ لان البيور ووتر bad conductor of electricity. يبقى هو حط ووتر بلس دروب اوف H2SO4. ايه ال H2SO4 ده اللي هو السلفوريك اسيد. ليه؟ عشان السلفوريك البيور ووتر is bad conductor of electricity. يبقى لما يجي يقول لي ليه هوفمانز فولتمتر add a few drops of sulfuric acid اللي هو H2SO4، ليه بيحط sulfuric acid؟ هنقول لان البيور ووتر is bad conductor of electricity because pure water is bad conductor of electricity. Pure water is bad conductor of electricity. نيجي بعد كده هنشوف ايه هو الاكسبيرمنت اللي عملها هوفمانز. فالجهاز اللي احنا شايفينه ده اسمه هوفمانز فولتمتر. بيعمل ايه؟ بيعمل decomposition للوتر. بيعمل decomposition. يعني ايه decomposition؟ يعني بيعمل analyze، يعني بيكسر الميه باستخدام مين؟ باستخدام الالكتريستي. عمل ايه هنا؟ جاب القطب السالب ده واسمه كاثود، والقطب الموجب هنا اسمه انود، وصلهم الاثنين بالالكتريستي، وجاب الجهاز التيوب ده حط من هنا كده بدا يحط الووتر، بس ده بيور ووتر وعليها مين؟ دروب اوف سلفوريك اسيد. وقلنا ليه بيحط سلفوريك اسيد؟ لان البيور ووتر ده بيور ووتر. ليه؟ لان البيور ووتر ده باد كوندكتور اوف الكتريستي. باد كوندكتور اوف الكتريستي. لقى في بابلز طالعه هنا كده وفي بابلز طالعه هنا كده. لما لقى البابلز ده بدا يدرس البابلز ده، لقى البابلز اللي طالعه عن الكاثود ده عباره عن ايه؟ هيدروجين جاز، والبابل اللي طالع عند الانود ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن اكسجين جاز. فقدر ان هو يكسر الميه عن طريق مين؟ الالكتريستي. فقال ان الاكسجين بيطلع عند الانود والهيدروجين بيطلع عند الكاثود. ليه؟ لان الانود ده بوزيتيف والكاثود ده ايه؟ نيجاتيف. فهو كده قدر يعمل electrolysis of water، يعني قدر يعمل تحليل كهربي للميه عن طريق مين؟ الالكتريستي. والجهاز ده بنسميه ايه؟ بنسميه هوفمانز فولتمتر. اسمه ايه؟ هوفمانز فولتمتر. ادي الهيدروجين جاز. الهيدروجين جاز ده بيطلع فين؟ بيطلع عند الكاثود. طيب لما نيجي نعرضه لاي حاجه مولعه بيعمل بوب ساوند. بوب ساوند يعني صوت انفجار كده بس خفيف. وادي الاكسجين جاز. الاكسجين جاز بيطلع عند الانود، هنعرضه لجلوينج سبليتنج يعني حاجه مولعه فبيعمل مور جلوينج. طيب لو بصينا على حجم الاكسجين وحجم الهيدروجين، ده كده حجم الهيدروجين وده كده حجم الاكسجين، فنلاقي ان حجم الهيدروجين ضعف حجم الاكسجين. تاني حجم الهيدروجين ضعف حجم الهيدروجين. وده بسبب ايه؟ بسبب لو احنا بصينا على الووتر اللي هو H2O هنلاقي ان كل مولكيول بيتكون من 2 هيدروجين و1 اكسجين. 1 اكسجين، فالطبيعي ان حجم الهيدروجين هيبقى ضعف حجم مين؟ الهيدروجين. حجم الهيدروجين ضعف حجم مين؟ الاكسجين. تمام؟ ادي عندنا الميه اللي هي H2O هنعمل لها electrolysis يعني تحليل كهربي، بنضيف drop of sulfuric acid. ليه بنضيف drop of sulfuric acid؟ لان الwater is bad conductor of electricity. bad conductor of electricity. هيطلع لنا هيدروجين. الهيدروجين ده بيطلع عند الكاثود والاكسجين ده بيطلع عند الانود. تمام؟ الكاثود ده اللي هو القطب السالب والانود ده اللي هو القطب
الموجب. لو جينا نشوف الريشيو هنلاقي الريشيو بين الهيدروجين والاكسجين كل 2 هيدروجين هيبقى في المقابل 1 اكسجين. ليه الريشيو ده 2 to 1؟ لان الووتر موليكيول بيتكون من 2 هيدروجين atoms 2 hydrogen atoms 1 oxygen atom. هنقول because water molecule is composed of 2 hydrogen atoms and 1 oxygen atom. ده كده بنسميها electrolysis of water. electrolysis of water ده الانود اللي هو القطب الموجب، بيطلع عندي مين؟ بيطلع عندي الاكسجين، وده الكاثود اللي هو القطب السالب بيطلع عندي مين؟ الهيدروجين. يبقى احنا قدرنا نعمل electrolysis of water، يعني نكسر الووتر into its element عن طريق مين؟ عن طريق electricity. ده بنسميها electrolysis of water، وده البروبرتي اللي هي الكيميكال بروبرتي الثانيه. نيجي يقول لك give reason the glowing of split increases by approaching it to the anode of Hofmann's voltmeter during electrolysis of acidified water. يعني الكلام ده لو انا جبت glowing of splitting يعني حاجه مولعه، شعله مولعه، قربتها للانود، الانود ده اللي هو القطب الموجب، هلاقي الولعه دي هيحصل لها ايه؟ increase. ليه increase؟ لان هنا لما اللي بيطلع عند الانود ده الاكسجين جاز، والاكسجين جاز طبعا بيعمل ايه؟ help in burning. Only because oxygen gas evolves at the anode that increase the glowing of splitting. نيجي نقول الريليشن بين الاكسجين والهيدروجين. طبعا الهيدروجين والاكسجين هيبقى 2 to 1. ليه 2 to 1؟ لان كل ووتر موليكيول اللي هو ال H2O بيتكون من 2 هيدروجين وواحده اكسجين. هنقول الهيدروجين ده بيطلع عند الكاثود والاكسجين ده بيطلع عند الانود، ويبقى الريشيو بينهم 2 to 1، يعني كل 2 هيدروجين مع 1 اكسجين. تمام. طبعا لو احنا حبينا نستخدمها as a problem، لو طلب مني مثلا اداني حجم الاكسجين مثلا وليكن 6 ملي لتر، يبقى حجم الفوليوم هيبقى الدبل، هيبقى 12 ملي لتر، والعكس. لو هو عايز حجم الفوليوم حجم الهيدروجين يبقى الهيدروجين بيساوي الفوليوم حجم الاكسجين في 2، وطبعا لو عايزين الاكسجين يبقى الهيدروجين ديفايدد 2. ده كده الريليشن بين الهيدروجين والاكسجين. ده كده الفوليوم اوف هيدروجين هيساوي 2 times the volume of oxygen، والفوليوم اوف اوكسجين هيبقى ايكوال الفوليوم اوف هيدروجين ديفايدد 2. ده لو احنا عايزين نعمل كومباريزون بين الفوليوم بتاع الاكسجين والفوليوم بتاع مين؟ الهيدروجين. تعال نشوفها في البروبلم. بيقول لي هنا electrolysis of certain volume of acidified water by diluted sulfuric acid. هنا بيقول لي the volume of oxygen gas، ده كده مين؟ الفوليوم بتاع مين؟ الاكسجين جاز. يبقى عايز الهيدروجين، يبقى حجم الهيدروجين هنعمله 2 times الحجم بتاع مين؟ الاكسجين، يبقى 2 times كام؟ 4، يبقى 2 times 4 هيبقى equal 8 سنتيمتر كيوبيك. ده كده بروبلم خفيفه على الكيميكال الالكتروليزز اوف ووتر، وبقى كده خلصنا الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. يبقى احنا كده عملنا الفيزيكال بروبرتيز اوف ووتر في الفيديو الاولاني. الفيديو ده كان عباره عن الكيميكال بروبرتيز اوف ووتر. لسه لنا الجزء الاخير اللي هو الووتر بوليوشن، ده طبعا هيبقى في فيديو تاني اخر لوحده مستقل ان شاء الله. ده الفيديو الجاي. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا باللايك، الشير، السبسكرايب، وهتلاقي عندك لو ما اتفرجتش على الفيديوهات اللي فاتت تتفرج عليها. ولو عندك اي سؤال اكتبه لي في الكومنت وان شاء الله ارد عليك، واشوفكم على خير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.